جيجي نحكي لك على المسابقة نتاع العدو الريفي صارت في حفوز، ومن بعد مسابقة العدو الريفي تعاركنا نحن استاذ sport عثمان كميمش، طريف ولا طردنا الناس كل رفض نهائي 10 من الناس. بدات سيدي جو قالوا راهم مش يعملوا عدل ريفي في حفوز، جونا من الوسلاتيه ومن الحاجب ومن العلاء ومن حفوز واحواز حفوز الكل، ما تسموش حوايز في حفوز، كلهم ولاد حفوز. عملوا لنا ماراثون عدو ريفي، ومن بعد ذاك الناجحين هذوكم يهزوهم للقروان ويتشاركوا في عدو اخر. لا نعرف نجري لا نعرف نلعب كورة. شكون يعرف يجري؟ رؤوف ولد بنف وماهر ولد زيد. مشينا شاركنا، عطونا كل واحد نمرو هكاك، انا ماشي نجري ومعانا سفيان السعداوي، كملت السباق انا وسفيان السعداوي خو سامي الحجام، هو يعيش تو في الشبيكه، او جينا قبل الاخرانيين رانا عورنا لها وقت، راهو وقت يضحك علينا يا خويا. المسار نسيته تقريبا، جبنا لحي زانون من تالي وخرجنا على المسلك هذاك، وصلنا قريب الشريشيره ورجعنا. نهارات تقلبت الدنيا، نجوم تتلاهب، جونا من القروان وبعثونا المرور نتاع الوسلاتيه، وبعثونا الحاكم من القروان، وكل الجيروفار يضرب، وسيارات الاسعاف نتاع المعتمديات اللي جوارنا الكل، حتى جماعة الشبيكه جو. محفل هو بيديه. قبل كانوا يعملوا تظاهرات ثقافية قبل البرجوليه، يعملوا تظاهرات، تويك نقص التظاهرات، فهمتش علاش، بالرغم ما تكلفش حتى شيء. بدينا تلفت لا لقيت لا رؤوف ولد بنفه ولا كمال ولد زيد، هربوا علينا ما لقيتهمش، خلوا الغبرة وراهم وهربوا. من اللي ليك جرينا انا وياك سفيان ودي طبنا طيبان. قلت له برا خلينا نتكلموا في الطريق، نحكوا نتحدثوا نقصروا في النهار، تقول لي نحن قاعدين. قلت له برا خلينا نكملوا نجروا ونجو كيما نجو، لا نقعدوا ضحكه على يقول لك حتى السباق ما كملوش. وصلنا هوكش طيبين في حال، رقدنا على البلاصة هذه، جينا تقريبا 120 ولا 130، جينا قبل الاخرانيين بشوي، اكل موتة سيدي ما جينا قبلهم نحن، سبقنا كان اكل موتة. يوم بعدها جاي الحصة نتاع ال sport، ها في حصة ال sport عثمان هذا سي عثمان كميمش، رؤوف جا السادس في الواحد هذاك في السباق يجري رؤوف، كيف جاب واحد اخر يترينا مش يهزه معناها معاه للقروان ولا ندريش دراونين، الطفل ما نعرفوش وما ندريش انا فانا classe يقرا.